Je vais essayer de parler calmement. وندير un message clair à toutes les autorités algériennes. سمعوني مليح، يا اللي ماشي رجال، اللي ما عندكمش الكوراج، يا اللي عبد الصمار ما حملتوهاش باسكو حشاها لكم. انا عبد الصمار عبد الباسط حشيتها لكم. قدرت هربت لكم من الحبس اللي كنتو حديروهولي تاع تبسه، وهربت لكم من الحبس الكبير اللي درتوهولي في الجزائر باش ما نزيدش نخرج، وخرجت لفرنسا ولا نخدم الحصص تاعي ولا نخدم الموقع الاخباري تاعي. علاش راكم خايفين مني؟ يا جزائريين لازم تعرفوا علاش الناس هادو دناو العائله تاعي. هادو الناس دناو العائله تاعي باسكو عندي لي دوسي سويفون. عندي الدوسي تاع لا بروموسيون ايموبيليير تاع لي زيماراتي تاع الاماراتيين اللي بناها في وسط سيدي فرج بطريقه غير قانونيه في وسط في دون اون زون توريستيك. بناو بروجي بروموسيون ايموبيليير او موان 5 جينيرو ماجور داو فيها دي زابارتمون اي بليزيور ابارتمون او موان 5 جينيرو ماجور، وعندي الاسامي وعندي حتى لي زيتاج وعندي حتى لي فوتو تاع هادو لا بروموسيون. هذا الدوسي اكسبلوزيف ام خايفين منه لانه لا بروموسيون ايموبيليير هذيك يعيطوا له واحد الاسم اسمه حاج شيبان، وهذا حاج شيبان حاشاكم شيكور كبير في بلادنا، اماراتي شيكور كبير. عطاو له لاست تايم هو اللي دار بها. لاست تايم شركه اماراتيه شرات باطل وداروا بريفاتيزاسيون ديغيزي تاع شركه تاع الدخان بالخصوص تاع لا سانتيه، وبدلوا لها اسم والدوسي وعندي وكتبت عليه اون بارتي في الجيري بارت وعندي لا بلوس غوز بارتي. على بالي بلي في الشيراتون لا سويت تاعو تاع الجي الحشيبه الاماراتي شكون اللي كانوا يروحوا ليه لي ميليتير، شكون اللي كانوا يروحوا ليه في سيرفيس سيكوريتي، شكون اللي كانوا يروحوا ليه في لي والي، شكون اللي كانوا يروح ليه لي زون دافير يقصبوا له ويهبطوا لهم في السروال. Je suis désolé de parler de cette manière parce que maintenant ça touche à ma famille. Il touche à des enfants innocents اللي ما عندهمش علاقات مع الفساد، ما عندهم علاقه. يا جماعه راهم خايفين من عبد الصمار، ماشي عبد الباقي الشخص، من الدواسه اللي راهم عندي، من الدوسي كو جي اون ما بوسيسيون، باسكو على بالهم بلي لو ريجيم اون الجيري سي با دي بيرسون، سي دابور لا كوربسيون. النظام في الجزائر ليس اشخاص، هو الفساد. وعلى بالهم لو كان المعلومات يخرجوا على الفساد اللي كاين في البلاد ils seront dans une grosse panique. لو كان يخرجوا كاع لي زانفورماسيون على لا كوربسيون جينيراليزي كي توش tous les responsables du pays, ils seront en panique ومش حابين يهضروها. عندي دوسي على الباي حق البروكيور جينيرال تاع الجي تاع التريبيونال تاع عبان رمضان. نروح نحكي نروح نحكي في الجيري بارك وفي ام ال تي في، نحكي لكم كيفاش السيد عيط لي في البيرو تاعو وجوز لي الوزير طيب لوح وقال لي اعطيني المعلومات والملفات اللي عندك على سعيد بوتفليقه، على احمد بويحيى، على طيب بالعيز، ونمشي معاك وانا اللي نحميك باش انا ندخلهم وندي انا الحكم ونتقاسموا الحكم انا وياه ونتقاسم الحكم مع جماعتي وتديري بخيفيلاج. هذا الباي بروكيور جينيرال تاع عبان رمضان مازالوا اون بوست، وعندي كاع لو تيمونياج تاعي راح نحكي على لافير هذه. زيدوا جي توت لي زانفورماسيون سور لو ترافاي ولي كونطرا اللي كان يديرهم الجنرال مقداد، اللي هو اللي جاب كمال بوشي، هو اللي دخل كمال بوشي وزاره الدفاع، وهذا جنرال مقداد ما حوسوا حتى واحد ما حوس عليه. عندي الدوسي تاع الجنرال دحماني تو لي كونطرا اللي كانوا يديروا في لي زوفر سوسيال تاع وزاره الدفاع الوطني، وعلى بالي كيفاش ولادو كانوا يخدموا مع دي زون دافير ويدوا لي كونطرا بالمال الشعب والمال العمومي اي لارجون بوبليك. هادو لي كونطرا عندي ميم لي فيرمون اللي كان يديرهم كمال بوشي في دبي لي بعض من لي باترون دو بريس تاع لي جروب هنا اللي معروفين. Il y a plusieurs personnalités politiques et nationales. J'ai tous les dossiers. J'ai énormément de dossiers. على بالي même certains généraux majors كيفاش عندهم دي كونطرا، كيفاش كانوا دي كونطرا وعندهم دي كونت بانكير في دبي وفي ابو ظبي. سو سون هامليك لي دوسي راهم خايفينهم. تو لي زوم دافير الجيريان. علي حداد على بالي مع من كان يدور في الفيلا تاعو تاع الشمال ماكلي، شكون كان يجي ليه في البيرو تاعو تاع لو تيراج بيرا ديريكسيون جينيرال في دار البيضاء، شكون كان يجي ليه، شكون كان يتريتي معاه. على بالي كيفاش بوشوارب جاب لي زافونتاج فيسكو بارا فيسكو ا بوكو دوم دافير الجيريان كي سون دي بوري، ما عندهم حتى مستوى باش يكونوا، ما عندهمش ميم با مستوى تاع نافيان. عندي كاع الدواسه. J'ai tous les dossiers sur tout le monde. رامني بوكو يفون فار وجاو ليا وتريتاو معايا وبعثوا لي دي زيميسار ونحكيها لكم طيب لوح كي طاح
كي بديت نهضر عليه بعث لي دي ميساج قال لي ماشي انا اللي دخلتك الحبس، قال لي اللي دخلك الحبس هو السعيد بوتفليقه، وراح ما تعطينيش انا ما درت لك والو. جنرال بالقصير غالب بالقصير تاع لا جوندارموري ناسيونال اللي كان يبيع البرميات ب 400,000 في تيبازا، عندي كاع الدوسيي تاعو من اللي بدا حتى اللي خلاص. بعث لي هو ثاني دي ميساج اي جي ريفوزي دو تريتي، جي ريفوزي دو تريتي باسكو الشعب الجزائري خرج برا يونا مار اون فو لو شونجمون دو ريجيم، اور تغيير النظام هو خلاص الفساد يحبس. وما حبوا يسكتوني، قالوا لي عاود دخل للجزائر، قالوا لي تعاود تدخل بالا كروند بورت ونديروا لك لاشين دو تيليفزيون تاعك في الجي ونعطوا لك الامتيازات وتكون خير من انيس رحماني وعلي فضيل. انا هذه ما نقبلهاش، انا ما ندخلش وما نكومبوتيش مع الفساد. واذا نتوما دناو العائله تاعي ودنتو ولادي باسكو ما قدرتوليش، باسكو انايا عرفت كيفاش نحشيها لكم وعرفت كيفاش نجيبكم ونهبلكم. عبدو الصمام دوك يسكن لكم في راسكم، راكم سامعين؟ والله العظيم لحد الان خاطري خواتاتي je n'ai pas trahi mon pays, je n'ai jamais voulu porter le linge sale de mon pays sur les plateaux. كي خرجت لفرنسا كي جيت لفرنسا رحت تشتوني حتى في التلفزيون، شفتوني رحت لاخر، شفتوني في كانال بلوس، شفتوني قطعت المسؤولين كبير. انا كنت خايف على لاستابيليتي تاع البلاد، ما قطعتش، قعدت بروفيسيونيل دون مي انترفونسيون في تي في 5 موند في فرانس 24. je suis toujours resté professionnel en analysant la situation de manière professionnelle. حبيت نقعد صحفي مهني professionnel jusqu'au bout. Et les dossiers en ma possession, j'ai pas voulu les révéler jusqu'au temps opportun pour ne pas troubler mes compatriotes et pour ne pas mettre l'intégrité morale et territoriale de mon état en danger. بصح دوكا دينيتو لي لولادي، عندي طفله فيها معاها 8 سنين وطفل كانوا فيها 5 سنين، خاوتي هاملك طوموبيل اللي كتديهم للمسيد كل يوم، هاملك طوموبيل اللي كتديهم للمسيد كل يوم، ولا يقولوا بلي سيت اون كوميدي يا رخاص، ما كاينش راح يحرك طوموبيل تاع ولادو باش يدير لا كوميدي يا رخاص. هذه سي با اون كوميدي. جو سوي ديزولي بور ماتر امبورتي، جي اسي دتر تري كالم. كي لحقتوا العايله والله العظيم وباو كتقتلوني غير الدواسه هادو جو في لي بوبلي ونعريكم نخرج لكم لي كود بونكار يا عمر بن عمر يا علي حداد يا العلمي يا كونيناف. على بالي ميم كونيناف، يا كونيناف عندي ميم دري دوسي تاع كونيناف من لا بونك دالجيري، كيفاش كانوا يدوا لي كونطرا مع لارمي باش يبنوا سبيطارات اكسيتيرا، وكانت لارمي تمد لهم دراهم. على بالي بكلش جو في لي بوبليي افيك دوكيومون على لابوي. Algérie Part a toujours publié des informations fondées, pertinentes et avec documents à l'appui. كما قدرتوا تدناو وليات تدناو المراه مسكينه مع زوج دراري. Vous êtes des lâches, vous n'avez rien dans le ventre. انا جاي dans le ventre. انا جو vous affronte avec des noms. انا كنت نبلغ على الفساد، كنت في الجزائر، كنت في بير تي في، كنت في الجزائريه، كنت في كي بي سي، كي درت الجيري فوكس كنت في الجزائر، كي درت الجيري بارت كنت في الجزائر. اذا اللي راني منفي باسكو حبيتوا تدخلوني الحبس اونكور فوا باش تسكتوني، وانا ما نسكتش ونخرج لكم كاع لي دوسي. زوغ على بالي تاع الوالي زوغ دوك نبوبلي لكم الوليد والي زوغ مع من كان يخدم دون لي زونتربريز تاعو مع لي فريحي ومروان فريحي والجماعه الاخرين. نجبد لكم كاع لي ستاتيو، نخرج لكم كاع لي ستاتيو لي ريجيستر كوميرس تاع كاع لي ريسبونسابل تاع كاع ولاد لي ريسبونسابل. السلطه الجزائريه تتحمل مسؤوليتها. انا نقول العداله الجزائريه، اذا انتم لي جوج خرجتوا برا ودافعتوا معنا على الشعب ودافعتوا على التغيير وطالبتوا على الكرامه تاع الشعب وراكم تقولوا بلي حنا رانا مع الشعب، انا نطالب باللي فيو لي دوسي اللي عندي والمعلومات اللي عندي انه العداله دير لي حمايه لولادي ويماهم، ماناش حمايه لولادي ويماهم. هذو هم جزائريين كما كاع الجزائريين الاخرين، ماشي حق. غدو البارح لو كان ما درتش انا فيديو وما بديتش وريت لكم لي زيماج وكان ماشي فيسبوك تقلب حتى واحد ما يحوس عليهم. كان كتعيط للكوميساريه تاع واد رمان كان يقول لها سي با اون اورجونس، تما اون اورجونس حرقوا طوموبيل تاع مرا مسكينه باش تجيب ولادها، سي با اون اورجونس. حبيتوا تقتلوهم يا القتالين، خلتوا 200,000 جزائري وما تكلمش على التسعينات ونجبد لكم الدوسي تاع التسعينات اذا حبيتوا. جي جامي فولو موناسي مون ايتا، جي توجور ريسبكتي لانتيغريتي دو مون ايتا. كانوا يعيطوا لي مسؤولين كبار في التليفون يقولوا لي عبدو ما تهضرش على الدوسي هذا باسكو يدير لنا خطر على الاستقرار السياسي. كنت نسمع عنهم à un moment donné، دوك ما نزيد نسمع لحتى واحد. جو نيكوتري بيرسون. Donc ma famille est en danger, والله العظيم غير نعريكم بالواحد. Et je vous connais tous.
عبد الصمار كان داخل السيستم تغرق داخل السيستم دخلت بيان au sein du système حشيتها لهم je sais qu'est-ce qui se passe à la résidence présidentielle d'Azerada je sais qu'est-ce qui s'est passé avec le départ je connais les réunions je sais les incidents le salon d'honneur je sais tout et je peux même ramener des photos et je vais le dire et moi quand je parle je ferai pas des statuts généralisés sur Facebook moi je donne des noms des comptes bancaires des adresses je vais faire des enquêtes à la Mediapart et je vais les publier y compris sur les médias internationaux وتبيرابي au site ما عندكم ما نديرو حبيت ندير نداء اخير يا قايد صالح ياك انت وليتي هو لونفور دو ريجيم وانت راك جد هايدا سي قايد راك جد ولادي عندهم جد ولادي ماشي ولادك ماشي خير من ولادي لينا واسكندر بنتي ils ont un grand-père comme toi tu es un grand-père leur mère elle a un grand-père comme toi tu es un grand-père si tu es vraiment sincère كون كنت تهضر في الديسكور تاعك باش تحمي الشعب وتحمي التغيير وراك ضد العصابه وما كاش واحد تكلم عن العصابه هذيك كيما عبد الصمار واجيري باج ومروان بودياب وجماعه كنا عندنا ليميسيون تاعنا في بير تي في قبل ما الناس تخرج 22 فيفري وحنا نخرجوا في الدواسه عن العصابه اذا انت كنت صح صريح وهادو الذي يغيظوك تتدخل وتحمي لي العائله تاعي لان العائله تاعي عائله جزائريه يعطيكم ساعه خالتي